إذا بدنا نقارن ما بين هاي اللوحة وهاي اللوحة، أي وحدة ممكن يقال عنها عمل فني جيد؟ هاي لأنه فيها تقنية فنية عالية بما أنه الفنان كان بده يخلق صورة طبق الأصل عن الواقع، أو هاي لأنه حركة الريشة عفوية والرسمة بتورجي المشهد بالضبط مثل ما كان عم بشوفه الفنان بلحظتها. هاي لأنه الموضوع فيها واضح، أو هاي لأنه ألوانها بتنبط بالحياة. اللوحتين للفنان كلود مونيه، واحدة بتمثل الحركة الواقعية والتانية ساهمت بتشكيل الحركة الفنية الانطباعية. لما التقوا الفنانين كلود مونيه وبيير أوغوست رينوار وفريدريك بازيل في حصة رسم، بدأوا باستكشاف مفهوم جديد للفن. بيوم قرر كل واحد فيهم ياخد الكانفاس الخاص فيه ليرسموا بالهواء الطلق. يلي لفت انتباههم هو الضوء وانعكاساته على المكان. كانوا الرسامين متعودين على رؤية موضوعهم في ضوء الاستوديو الاصطناعي، ولكن بعد ما رسموا بالطبيعة لاحظوا أن الضوء الطبيعي بيتفاعل بطريقة مختلفة مع الأشياء، مثل انعكاس الشمس على المياه أو أشعة الشمس وتأثيرها على الألوان بأوقات مختلفة من النهار. كانوا يحاولوا يكملوا اللوحات بجلسة واحدة أو يزوروا نفس المكان بنفس الوقت باليوم التالي لالتقاط المشهد بالإضاءة المناسبة. تكوين لوحاتهم صار أبسط مع تفاصيل أقل، وألوانهم وطريقة دمجها واستعمالها اختلفت. في عام 1874 استأجرت مجموعة من الفنانين استوديو المصور نادار واستضافوا فيه معرضهم المستقل الأول. أطلقوا على أنفسهم اسم الجمعية المجهولة للرسامين والنحاتين وصانعي الطباعة. المعرض كان من تنظيم مونيه، بيزارو، ديغا، رنوار، سيسلي وبرت موريسو، واللي كانت المرأة الوحيدة من بين 30 فنان مشارك. هذا المعرض كان ثوري بمعنى الكلمة، أولاً لأنه كان أول معرض مستقل في باريس، وثانياً لأنه كانت الأعمال المعروضة فيه مختلفة تماماً عن المفهوم التقليدي للفن بوقتها. من البداية عملهم تعرض للسخرية لعدم التزامه بالنسب الكلاسيكية وقواعد التكوين المتفق عليها. جذب المعرض العديد من النقاد، من بينهم لوي لروي اللي قال إنه الأعمال غير مكتملة وما إلها قيمة، وإنها غير طبيعية ومروعة، وأضاف: أنا متأكد إني رح أتعرض لجلطة. رداً على إحدى لوحات مونيه لقبهم لروي بالانطباعيين بقصد الإهانة، بدون ما يعرف إنه رح يساهم بتسمية حركة فنية تاريخية غيرت قوانين الفن. كانوا الرسامين الانطباعيين بيعتبروا راديكاليين في عصرهم لأنهم كسروا العديد من قواعد الرسم التي وضعتها الأجيال السابقة. غير الضوء وخصائصه، ركز الفنانين على رسم مشاهد من الحياة اليومية لالتقاط عفوية اللحظة. مثلاً إدغار ديغا وماري كاسات رسموا أشخاص بالمقاهي، موسيقيين من الأوركسترا، حضور في الأوبرا، راقصات باليه ومشاهد أخرى. بعد فترة الانطباعية اخترقت الساحة الفنية بالعالم العربي، وبأوائل الخمسينات كتير من الفنانين كانوا يسافروا لفرنسا وإيطاليا لدراسة الفن التشكيلي، ومن خلال دراستهم استوحوا أساليب جديدة منها الانطباعية. من مصر زار محمد ناجي الفنان كلود مونيه بمنزله في جيفرني بسنة 1918، ومزج تدريبه الأوروبي الانطباعي مع هويته المصرية من خلال رسم شخصيات وأجواء من بيئته ومن الفن المصري القديم. كمان من مصر اشتهرت أعمال الفنانين أحمد صبري، سيف وانلي، محمود سعيد والفنانة كليا بدارو. وبالعراق شكل الفنان حافظ الدروبي المجموعة الفنية الانطباعية اللي تألفت من أصدقائه وطلابه، ومن بينهم الفنان ضياء العزاوي. وبسوريا يعتبر الفنان ميشيل كرشة من أهم رواد الحركة الانطباعية، ومن روادها كمان الفنان نصير شورى. بلوحات كرشة وشورى منشوف تأثيرات المدرسة الانطباعية، خاصة بالعناية اللي أولاها كل واحد فيهم للضوء. من أهم الأشياء اللي ساهمت بانتشار الحركة الانطباعية هو انتشار الديجيروتيب، واللي هو أول أنواع التصوير الفوتوغرافي. اخترعه الكيميائي الفرنسي لوي داغير بعام 1839. لأنه سعر الصورة كان رخيص نسبياً، أصبح التصوير أسهل من رسم لوحة تذكارية للأشخاص والعائلات الغنية، مما قلل من أهمية الرسم الواقعي وأتاح للفنانين مساحة أكبر للتجربة والاستكشاف. اليوم لما نشوف أعمال فنية انطباعية بالمتاحف ما حدا بيشكك قيمتهم كأعمال فنية تستحق الاهتمام والتقدير. للمتلقي المعاصر ممكن هاي الأعمال ما بتوحي إنها كانت ثورية، وإنها كانت بالأصل بتعني رفض الأنماط الراسخة. وهالشي بيخلينا نفكر، يا ترى أي من الأعمال الفنية اللي عم تنشأ اليوم وعم تعمل ضجة رح تمثل عصرنا ومجتمعاتنا لمتلقي المستقبل؟ Art performance. Hungry artist.
Yep.